السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخواتي معايا في هذه الحلقة تاع اليوم. هذه الحلقة اللي غادي نشاركوا فيها جميع واحد الطريقة سهلة وبسيطة جدا بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل ديال القولون، عندهم الم المعدة والم الامعاء وعندهم سموم متراكمه في البطن ديالهم. يمكن لهم يتخلصوا من هذه المشاكل هذه كامله بواحد الوصفه اللي غادي نشاركوها دابا. قبل ما نبداو الوصفه تاع اليوم كنتمنى من الناس اللي كيزورونا لاول مره كيزوروا قناه جربوا حكم، نتمنى منهم يشاركوا معنا على القناه ويضغطوا على الزر الاحمر باش يتوصلوا بوصفاتنا فضلا وليس بامر. وإلا كانت قناتنا كتستحق التشجيعات ما تبخلوش علينا بالتشجيعات، ومرحبا بكم دائما ومرحبا بآرائكم وأسئلتكم على قناتكم جرب وحكم. بلا ما نطول عليكم اخواتي، بالنسبه لهاد الحلقه تاع اليوم وهاد الوصفه اللي غنشارك معكم، الناس اللي كيعانيوا من بومزوي، عندهم الم دائم في المعده والم دائم في الامعاء، سموم متراكمه في البطن ديالهم منذ مده، يمكن لهم يجربوا هاد الوصفه هذه ويردوا عليا نتائج. كنتمنى يعني وصفه يمكن لها يمكن لها تحسسكم بواحد الراحه كبيره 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 بعد الاستعمال ديالها، لان وصفه قديمه بزاف، وصفه مجربه. ما بغيتش نبدا نشكرها لكم، خصكم تجربوها وعاد نناقشوا يعني النتائج، لانها وصفه رائعه، وصفه في المتناول ديال الجميع. هاد الوصفه هذه بالنسبه للناس اللي كيعانوا من بومزوي ولا عندهم عندهم الم ديال المعده دائم والم ديال الامعاء، يمكن لهم يشربوا ياخذوا هذه الوصفه هذه. وصفه غادي نحتاجوا فيها البرقوق المجفف. كيف ما كتشاهدوا البرقوق المجفف فهو متواجد في الاسواق. الفوائد ديالو بالنسبه للامعاء رائعه، الفوائد ديالو كثيره. وبالنسبه للاخوات اللي ما كيكونوش ما تقدروش يستعملوا الوصفات، يمكن لكم تعملوا واحد البحث بسيط. انا كنخلي لكم الاختيار، عملي واحد البحث بسيط بان على الفوائد ديال البرقوق المجفف، وعاد يمكن لك تستعملي الوصفه بكل اريحيه باش تحسي براحه. وصفه ما كتاديش، وصفه ما فيهاش شي حاجه اللي غادي تاديك. وصفه البرقوق كاع الناس يتناولوه. طبعا الناس اللي عندهم حساسيه ولا امراض مزمنه ولا كيستعملوا شترات متعدده، هادو ضروري بلا ما نقولها ضروري يستشروا مع الطبيب ديالهم قبل ما يستعملوا اي حاجه. بالنسبه للوصفه بلا ما نطول عليكم، كيف ما قلت لكم غنحتاجوا فيها 5 ديال الحبات ديال البرقوق المجفف. نقوموا بالغسل ديالو طبعا كما كتشاهدوا، سبق لي غسلته هنايا. ناخذ 5 ديال الحبات وناخذ واحد الكاس ديال الماء. هاد الوصفه هذه كنحضرها قبل ما ننعس، يوميا قبل النوم نحضر هاد الوصفه هذه ديالي، لان كنحتاجها في الصباح على الريق. غادي ناخذ الكاس ديالي وغادي ناخذ 5 الحبات من البرقوق. غادي ناخذ ايضا الماء المعدني. هاد الوصفه هذه الا بغيتوها تعطيكم نتائج غادي نديروا الماء المعدني، لان كتعرفوا الماء ديال الروبيني فيه ماشي صافي 100%. الماء المعدني اللي غادي نديروا في هاد الوصفه هذه، فاش غناخذ 5 الحبات غادي تكون نظيفه وغادي نصب عليها الماء. كيف ما كتشاهدوا اخواتي، درت 5 الحبات ديال البرقوق وغادي نخليهم نغطيهم، نقدر نغطيهم نحكم الاغلاق ديالهم ونخليهم ليله كامله. نغطيهم ونخليهم بحال هكا ليله كامله حتى الصباح، وناخذهم على الريق. نشرب هذا الماء ونتناول البرقوق ني، واخا اخضر نتناولو ونشرب الماء على الريق، وننتظر واحد المده ديال ساعه عاد يمكن ليا نتناول الطعام ديالي. وفي هذه الفتره هذه فاش نكون كنستعمل هذه الوصفه هذه لمده من 8 ايام حتى 10 ايام نستعملوا هذه الوصفه هذه ونبتعدوا على جميع نديروا واحد الرجيم خفيف
نبتعدوا على الابتعاد نهائيا على المأكولات اللي كتهيج لنا القولون. وايضا علينا رياضة المشي وشرب الماء قدر المستطاع لمدة 8 أيام. استعمال هذه الوصفة من 8 حتى 10 أيام غادي تحسوا بالراحة. كنتحدى أي وحدة خدات ولا أي واحد خدا هذه الوصفة هذه وما حسش بالراحة. يعني وصفة مجربة مضمونة 100%. ما كنبغيش نبدا نشكر لكم الوصفة، كنبغي انكم تجربوها وتشاركوا معنا النتائج. وصفة كتستعمل نستعملوا 5 حبات ديال البرقوق في كاس، نصبوا عليه الماء المعدني ونخليوها ليله كامله، وفي الصباح نقوم بالشرب ديال الماء وتناول 5 حبات من البرقوق وننتظر لمده ساعه. عاد يمكن لي ناخذ الافطار ديالي ونبتعد دائما على الطعام اللي كيهيج لي القولون ونتمشى، يعني ندير رياضه المشي وشرب الماء بكثره في هذه الفتره هذه. كونوا على يقين انكم باذن الله غتحسوا بواحد الراحه كبيره كبيره كبيره. ونتمنى الا كان هذا الفيديو كيستحق التشجيعات ديالكم، ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم. مرحبا بكم دائما على قناتكم جربوا حكم. ما تنسونيش طبعا بالدعوات ديالكم. جزاكم الله خير والى اللقاء في حلقه قادمه باذن المولى عز وجل.